السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بأحلى متتبعين، خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم، هانين كاع، كلشي مزيان؟ كي دايرين مع الأحوال، مع هذا البرد ومع هاد حالة الطقس ومع حالة الأسعار، حالة الطقس ديال الإلهية وديال العبد حتى هي. كي دايرين مع الأسعار، مع الغلاء، وكي دايرين مع هاد الجو تاع البرد وتاع هادي. لا إله إلا الله. دعواتنا للناس ديال ورزازات مساكن، الله يفرج عليهم والله يعمل سيدي ربي يحفظهم ويحفظ وليداتهم كاملين. هادشي اللي غنقول لكم. جينا اليوم خوتي خواتاتي، تعطلت عليكم وتوحشتكم، وعارفه بانني راني تعطلت شحال هذا ما حطيت حتى حاجة. السبب وهو كاين سبب ديال الصحة، واحد العامل من الجانب الصحي، هذا هو اللي خلاني باش غادي نتعطل عليكم. ما درت شحال هذا، ما درت لا live لا فيديو لا حتى حاجة، والله القسم ما عمري زعما تقولي باقي درت لايفات ولا شحال، ما بقيت درت لا live لا والو. وهذا هو اللي خلاني. ودابا اليوم هزتني غيره وهزتني فقسه على هاد الحتاله ديال الياس المالكي اللي ناض تيحرف في ايه قرانية، تيحرف في الصورة ديال سورة الفلق على وداش. راه لا اله الا الله، ما صباش يضحك المتتبعين ديالو الياس المالكي. وذاك الحتاله، الرد ديالي ليك، واش ما صتيش باش تتبع باش تضحك المتتبعين ديالك؟ قناة عندك عالية، عندك قناة طالعة، عندك قناة ما عرفت فين واصلة، ما ستيش باش تضحك المتتبعين ديالك غير بالقرآن؟ ها تتستهزأ به. الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق. وانت كتقول بان راه انا بغيت نقرا القران، وهي راه غير استهزاء باش بنتي ما تقيسهاش عين بنادم. شوفوا الاستهزاء، وبدا تيحرف ايه قرانية. الدين الاسلامي خط احمر، والقران الكريم خط احمر. تزنا غير على الدين ديالنا وعلى الكتاب ديالنا القران الكريم. الله ياخذ فيك الحق، ما تحرفش القران. وحنا كنطالبوا من هاد المنابر ومن هاد المنبر ديالي ومن هاد والناس كلها كطالب بان السلطات تدخل. العودة، حنا دولة مسلمه، حنا دولة مسلمه، عندنا امير المؤمنين، عندنا دولة مسلمه، خصنا حنا ما يتحرفش القران وما يتمش القران. انت خصك تحاكم، انت خصك تعاقب، انت خصك تعاقب. الا ما ستش باش تضحك المتتبعين ديالك، ضحكهم بشي حاجة اخرى. القران خط احمر. وبعد انت بغيتي القران الكريم، لا سميتك نيتك عندك قناة كبيرة وعندك متتبعين ديالك، جيب ايات قرانيه، جيب احاديث نبويه، دير دروس فيها. الا ما ستش ما تحط، ما ستش ما هذه، بغيتي غير تضحك نتوما، حيت حنا عارفين بان اليوتيوب غير تفاهه، اليوتيوب تفاهه تفاهه. وشكون هما اللي طالعين؟ القنوات ديال التفاهة. شو دابا باش بغى يضحك عباد الله، باش بغى يضحك المتتبعين ديالو بالقران، بالقران. شوفوا التفاهات فين وصلوا هاد الناس. الله ياخذ فيك الحق، كما عصبتينا وكما ململتينا من الداخل وكما مرضتينا من الداخل، نهزو يدينا الله سبحانه وتعالى ياخذ فيك الحق، ياخذ فيك الحق. هادشي اللي غنقول لك، حسبنا الله ونعم الوكيل فيك، حسبنا الله ونعم الوكيل فيك يا حتاله منعدم الضمير. ما عندكش كاع ما تتفكرش بان راه القران الكريم هذاك، انت مسلم، انت هاو تتقول هاو في الاخر. دابا المشكل يا احلى متتبعين، يا خوتي يا خواتاتي، المشكل هي اي واحد، اي مسخ تينوض يسيء بشي حاجة تينوض يقول لك حقا انا جيت نعتذر، حتى كيدير القناة ويطلعها ويدير شي فيديو ما هواش ويوصل ما عرفت فين، ويزيد يدير عاوتاني فيديو اخر حقا انا كنطلب الاعتذار. الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق. حنا بعدا نقولها لك انا، لحيتك تاع الشيطان، لحيتك تاع ابليس. انت ما انت حاشا من عاد الله واش تكون فيك ذره ديال الاسلام. كون كان فيك ذره ديال الاسلام ما غاديش يخليك ضميرك ولا عقلك ولا قلبك انك تمس بايه قرانية ولا تمس بسورة قرانيه. ما غاديش يبغيك القلب ديالك. على وداش تيتمزق القلب من الداخل، كيبكي من الداخل، الا الدين الاسلامي، الا القران. الله ياخذ فيك الحق. سيروا التفاهات ديالكم، سيروا التفاهات، خلوا عليكم الدين، خلوا عليكم القران. اش داك شي قران باش تضحك انت دوك المتتبعين ديالك اللي ما عندهمش نيت ضمائر؟ هما في الحقيقة خصهم يديروا هاشتاغ عليك، هاشتاغ الياس المالكي، الحتاله ديال الياس المالكي. الله ياخذ فيك الحق. واستهزاء، بغيت نقرا سورة الفلق على وداش بنتي باش ما تقيساش ليا العين. نطلبوا الله سبحانه وتعالى ياخذ فيك الحق، ياخذ فيك الحق. هادشي اللي غنقول لك خوتي خواتاتي، نخليكم منكم. لهذا الفيديو اللي دار هاد خينا هذا، نخلي لكم اش اللي قال، وعافاكم عافاكم عافاكم بارطاجيوه، راه هو وصل ونبغيوه يوصل للنيت. الله يجازيكم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا خسق، ومن شر النفاثات في العقد. قل أعوذ برب الفلق. صدق الله العظيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر النفاثات في العقد. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. صدق الله العظيم. باش ما يضروش ليا بنتي بالعين أخويا، بنيتي اخويا، بنتي وعمرني ما شفتها، كنحلف لكم بالله اول مرة شفتها هي هادي. دابا عاد غنقطع stream ونهبط باش هادي هي الوجيبه ديالي فين تبوزا. غنهبط غنلبس فوقيه وبنتي تبقى تلعب حدا بابا، تبقى تلعب لي حدا رجلي والكوكوت كتصفر. نبقى نقول لها جيه بوسي لجدك راسو، والله حلاوة. راه دابا انا نزيد جوج معلقات ونهبط نعيش هاد الدور هذا.